بيقول لي انا يا حبيبي وبكره هكون سيدي. رديت عليه وقلت انا سيدي هو ألمي ومزروع بوريدي، ولا يوم هطاطي لغيره ولا يكل سيد غيره. ومع الشاعر الجميل الزجال الكبير محمد سرور. بلاش فاكر يا كلب دي بقى. لما اقول لك بتقول عليكم بس. ازيكم؟ لا الفيديو كليب. لا انا اقول لكم الحاجه الاول، بس كنت بجمعها بس عشان قدام في الاخر. الاستاذ جمال هو اللي سمعها بس. استاذ سرور بتقول لك مش هصورها. ثانيه. طول عمري طيب وعشري، طول عمري طيب وعشري، وبحب أصحاب الأدب. ضمينا نسرين العشري لصالون رضا أبو شهر. محمود عايز يسمع حاجة أقولها له عشان يعني مش عارف هي مأثرة معاه ليه. اسمها طول عمري عايش بالحلال، وبعد كده أقول حاجة تانية. طول عمري عايش بالحلال. مالكش دعوة. طول عمري عايش بالحلال، ولا عمري يوم مرة انحنيت، لكن مراتي والعيال واخداني على بحر غويط، عايزاني ابيع راحة الضمير وابيع معاها ذمتي، واكون منافق للامير وطاطي علشان لقمتي، وتقول لي شوف غيرك سبق اما انت لسه في مكانك، اركب حصانك في السبق ودوس بخيلك عن لهانك. دي الدنيا فيها القرش سيد والكلمة هي كلمته، وعشان تعيش لازم تسيد تسبق. دي الدنيا فيها القرش سيد والكلمة هي كلمته، وعشان تعيش لازم تسيد. مش لازم تعديها. انت هنعديها. لا هي كده يعني. دي الدنيا فيها القرش سيد والكلمة هي كلمته، وعشان تعيش لازم تسيد تسبق بأحلام خطوته. قلت لها يا مرات علي وانت بنصيبك في الحياة عن نعمة ليه تتبطلي أرزاق مقسمها الإله. قالت لي طول عمرك كده هتموت وهتعيش زي أبوك، الفقر عندك بغدادة والطيبة جنبه بيحرسوك. راح يعمل إيه الكام جنيه اللي بتاخدهم كل شهر؟ هيكفوا إيه ولا إيه؟ حياتي معاك والله. قلت لها إيه بس جرى ده مش كلامك يا حياتي، عملت نفسك عنطرة ريحة الطبيخ ده في حماتي. ظلم حماتي. ده بقالنا على الحال ده شهور، وكل ما ارجع لو يجوزك فن النكد عندك بحور ومشمرة وفردة نفوذك. أنا قبل ما أتهور عليكي أو حتى أقول كلمة تهينك هسيب لك البيت بين إيديكي واللي في ضميرك راح يزينك. نادت عليا بعلو صوتها وقالت لي على فين يا ابو البنات، ما وعاش في دنيا لو تفوتها يقطع لسان انسان فات. ما اعرفش ايه بس جرالي زن الجيران ليه العجب، الست بنت اللي ابالي الله يجازيها كانت سبب. قعدت تقويني عليك وتقول لي ابصر ايه وايه، قعدت في قلب النار عليك ما اعرفش ساعتها حصل لي ايه. قلت لها في الدنيا البشر فيها اللي قلبه مش نضيف زي الوباء مرض انتشر، وفيها برضه اللي شريف. وانا مش هعتب على الجيران لكن لابد اعتب عليكي، لو جاتلك الريح سد البيبان وغمضي عنها عينيكي. لحسن رياح الحد بير، لحسن رياح الحد بير. لا حاجة حسني. لحسن رياح الحد بير بتنكوي ما بين نيرانها، بتموت الخير والضمير. ومش فاكر الباقي ولكن قلت لهم في الاخر يا رب عبدك بيناديك انت اللي عالم بالنوايا، واحد احد ولا ليك شريك، ارحمنا يا رب من الرزايا، ارحمنا يا رب.